أنا مها، وهيدا البودكاست لكل الأشخاص يلي عم بيتعلموا عربي وبدهم يعملوا listening. مثل العادة أنا بس رح أحكي بالعربي باللهجة اللبنانية وما رح أحكي بالإنجليش أبدا. فإذا بدكن فيكن تشوفوا subtitles وفيكن تقروا كل شي بالعربي أو بالإنجليزي أو بالروسي أو بالفرنسي. يلا جاهزين؟ خلينا نبلش. اليوم بدي أخبركن شوي عن الزيارات بلبنان. يعني لما نروح زيارة على بيت حدا من أصحابنا أو من عيلتنا شو منعمل؟ لما نزور حدا عنا بلبنان مش مهم إذا حدا من أصحابنا أو حدا من عيلتنا، عادة في إشيا لازم نعملها وفي إشيا ما لازم نعملها. يعني متل بأي بلد تاني في شغلات لازم نعملها لما نروح زيارة لعند حدا وفي شغلات ما لازم نعملها. شو لازم نعمل وشو ما لازم نعمل أنا رح أحكي لكم اليوم شوي عن هيدا الموضوع. أول شي أنا كتير بحب الزيارات بس مش أي زيارات. يعني أكيد كتير بحب زور أصحابي وناس من عيلتي القريبة متل أختي وبيي وعمتي وولادها، بس مش كتير بحب الزيارات الرسمية. الزيارات الرسمية يعني لما نزور ناس ما فينا نقول عنهم إنه هن أصحابنا ويمكن هن مش متلنا أو ما في إشيا كتير مشتركة، بس هن من العيلة أو من المعارف ولازم نروح نزورن من وقت لوقت، وخصوصي إذا كان في مناسبة. عنا بالشرق الأوسط العيلة كتير مهمة، يمكن انتو بتعرفوا هيدا الشي، ولازم دايما نعمل زيارات للعيلة من وقت لوقت، وأكتر شي بالعيد. شوي شوي هيدا الشي عم يتغير. يعني هلأ كل الناس مشغولة بشغلها، مشغولة بولادها، مشغولة بحياتها، وما عندها كتير وقت للزيارات. فيمكن هلأ الزيارات أقل بكتير من قبل، بس بعدنا هون أحسن بكتير من غير بلاد بالغرب متل بأمريكا أو بأوروبا. ما بعرف إذا عم بحكي صح أو غلط، بس عادة هون بلبنان نحنا عنا هيدي الفكرة عن الغرب إنه العيلة مش كتير مهمة عندن، أو يمكن مش كتير بيحكوا مع بعض ومش دايما بيزوروا بعض وبيشوفوا بعض. المهم أول شغلة بهيدي الأيام هلأ متل ما حكينا قبل شوي إنه كل واحد مشغول بشغله وما في كتير وقت فراغ. قبل ما نروح زيارة لعند حدا عشان هيك لازم نتصل قبل، يعني نتلفن تليفون ونسأل إذا فينا نجي. يعني بنسأل انتو بالبيت
مثلًا يوم السبت إذا بدنا نيجي زيارة لعندكن، أو عندكن شي الأحد أنتو بالبيت أو ضاهرين بدنا نيجي زيارة لعندكن، فهيدي أول شغلة لازم نعملها. أبدًا، أبدًا مش حلوة إذا منروح لعند حدا بدون ما نتلفن، يعني فجأة متل surprise مش حلوة. وعفكرة أنا بابا هيك، يعني بيي دايمًا، دايمًا بييجي لعندي surprise بدون ما يقلّي إنه هو جاي، ولا مرّة بيتلفنلي وبيسألني إذا أنا بالبيت أو إذا عندي شغل، إذا فاضية أو مش فاضية. بيي من الstyle القديم، من الجيل القديم، ومن زمان هن هيك كانوا، يعني من 30 سنة ما بعرف أو أكتر. يمكن الناس كانت تعمل زيارات بدون ما يتصلوا قبل. وتاني شغلة لازم نعملها لما نروح زيارة هي إنه لازم نشتري شي ولازم ناخد معنا شي، يعني ما لازم نروح وإيدينا فاضيين، لازم نشتري شي، وعادة بنشتري حلو، حلو متل كنافة، بقلاوة، شوكولا، بتي فور، أو حلو عربي متل صفوف، نمورة، معمول، وهيك أشيا. كمان بالصيف فينا نشتري بوظة، بوظة عربية، الناس هون كتير بتحب البوظة العربية، بس قليل ما منشتري ورد. يعني أنا ولا مرة شفت حدا اشترى ورد إذا كان بده يروح زيارة على بيت حدا. وفي ناس كمان بتعمل شي بالبيت متل جاتو مثلا، يعني كيك، وبتاخده معها. أكيد أنا بحس إنه هيدا الشي كتير حلو، بس قليل ما حدا يعمل هيك هون عنا بلبنان. يعني أنا مثلا إذا حدا من أصحابي قريب مني عمل جاتو بالبيت وجابه معه، أنا كتير بنبسط. ومرة رفيقتي عملت لي جاتو على عيد ميلادي وجابته معها على البيت لعندي، وكان كتير كتير حلو، كتير أنا حبيت الفكرة. بس هون في ناس يمكن ما بتحب هيك، أو بتفضّل شي جاهز من المحل، بتفضّل يعني بتحب أكتر الحلو الجاهز من المحل. تالت شغلة بالزيارات، تالت شغلة لازم نعملها لمّا نروح زيارة هي الshoes أو الصُباط. هلأ في كتير ناس بتشلح الصُباط على الباب، على الباب يعني قبل ما تفوت لجوّا عالبيت. وفي ناس ما بتحب تعمل هيدا الشي، في ناس ما بتحب تشلح من إجرها. مش مشكلة، يعني مثلًا أنا إذا حدا إجا لعندي على بيتي، أنا ما بقول إنه لازم تشلحوا الصبابيط قبل ما تفوتوا لجوّا على بيتي، أنا ما عندي مشكلة، كل واحد متل ما هو بحب. بس أنا إذا رحت على بيت حدا، إذا رحت زيارة لعند حدا، أنا بسألن قبل ما فوت لجوّا على البيت، بسألن بشلح من إجري أو لأ. هن إذا قالولي
إيه أحسن بشلح، وإذا قالولي لأ مش مشكلة ما بشلح من إجري، يعني حسب هن كيف بيحبوا أو كيف بيفضلوا. رابع شغلة بالزيارات هي هلأ رح نحكي عنّا العصير. عادةً الناس بيحطّوا عصير أول شي إذا إجا حدا لعندُن زيارة، وفي كتير ناس بيقولوا إنه ما لازم نشرب العصير كلّا، عن جد يعني لازم نترك شوي بالكباية وما لازم نشرب كل شي. يعني أنا ما بعرف صراحة شو الفكرة، أنا باحس إنه هيدا الشي بيضحّك شوي وغريب ومش ضروري، يعني أبدًا مش ضروري. بالنسبة لإلي ما عندي مشكلة إذا شربت كل العصير بكبايتي أو إذا حدا إجا لعندي وشرب كل العصير بالكباية، ما عندي ولا مشكلة. هلأ خامس شي بدنا نحكي عنّه هو القهوة. عادةً الناس بتحط أول شي عصير مع شي مالح، يعني متل شيبس أو مخلوطة، وآخر شي بتعمل قهوة مع شي حلو أو مع شي بسكوي أو هيك شي. والقهوة كتير مهمة، دايماً لازم يكون في قهوة بالبيت، ولازم نعمل قهوة قبل ما يفلّوا الناس يعني الزوّار من عنا من البيت. وهون في شغلة كتير مهمة لازم نقولها، إنه ما لازم نعمل قهوة دغري بعد ما يجي لعنا حدا عالبيت، يعني القهوة منعملها آخر شي، ما لازم نعمل قهوة دغري بسرعة. وليش؟ لأنه إذا عملنا قهوة دغري هيك يعني كأنه عم نقول للناس يلا يلا اشربوا القهوة وروحوا، يعني فلوا فلوا عبيتكن، يعني مش كتير حلوة. لأنه يعني بالزيارات ما في شي بعد القهوة، عادة الناس بس يشربوا القهوة بيروحوا أو بيرجعوا على بيتهم. فعشان هيك القهوة مش دغري منعملها، لازم نعملها آخر شي، آخر الزيارة. وإذا أنا ما عندي عصير مثلا أو ما عندي شي تاني مش مشكلة، بقدر أعمل بس قهوة للناس، بس كمان مش دغري، يعني يمكن ربع ساعة أو تلت ساعة بعد ما يجوا لعند الناس. هيدا كان كل شي لليوم. خبروني إذا عندكن أي سؤال، وجربوا اسمعوا البودكاست كل يوم، وأنا إن شاء الله بشوفكن المرة الجاي. يلا بدكن شي؟ مع السلامة.